وين رايحة؟ طلعت لي الفيزا أنا والمرحومة نوحة. يعني إذا دقيت لك شي نهار رح تردي علي؟ لا كنانة، انسيني انسيني وانسي كل شيء له علاقة بهذا البيت. لك نحن ما شفنا غير الذل والقهر بحيطانه لهذا البيت. ما تحني لحدا، ما تحني، لأنه رح تقضي عمرك كلياته عم تعاندي ذكريات بتسم عمرك كله. نهى، نهى ماتت. لو نحن مو موجودين ما كان في حدا عم يقول لك كلمة الله يرحمك على قبرها. كنانة، اوعك تكفي بنفس الطريق، كلنا رح نموت، بس نياله، نياله اللي في مين يقول له كلمة الله يرحمك عند قبره. ما تشتاقي لي ايه؟